يلا يا حجة، يلا يا حجية بسرعة. أشهد أن لا حجة إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بسرعة يا حجة. يا خالد يفكرون قدام الإمام. ايوه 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 هذه أشهد أن قبل كم سنة على السلام كل ظاهريا فوق. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا